اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا جلبانه بالكروفيت بطريقة سهلة وتجي بنينه على الاخر. اول حاجة حميت شوية زيت زيتونه ورميت فيهم قرينات فلفل من بعد ما شرحتهم وملحتهم باش نقليهم ومن بعد نحيهم. ومن بعد خديت كعبات كروفيت والا chevrettes ال crevettes الصغيرة هذه فيهم اللي نظفتهم، نحيت لهم الراس ونحيت لهم هاك الخيط الاكحل هذاك والساقين نتاعها، معناتها خليت لها القشور والذيل، وفما اللي خليتها كعبه كاملة باش نزين بها من بعد الصحن. وبالنسبة للقشور راهي تزيد بنه للماكله اللي نطيبوا فيها الكروفيت، تجي بنينه بنينه على الاخر. donc اول حاجة قليت شوية الكروفيت مع 3 سنون ثوم، 3 سنون كبار الثوم والا 4 متوسطين. ومن بعد نحيتهم، حاولت نحيهم من غير الثوم، قليتهم هكاك من غير حتى فاح ولا زدت لا ملح لا فلفل اكحل لا حتى شيء. من بعد ما نحيتهم حطيت بصله متوسطه نذبلها شوي ومن بعد نكمل نفوح. حطيت مغرفه كبيرة طماطم معجونه وزدتها شوية ماء سخون باش نحلها شوي ونخليها تتقلى بالباهي. مرقتنا اليوم ما تاخذش برشا وقت، هذاك علاش باش نقلي طماطم من الاول بالباهي باش ما تسيبش القروسيه. sinon كانت الطماطم اللي طيبوا بها تحسوا فيها هكا قروسيه، تزيدوا في المرحلة هذه شوية سكر. نكمل نفوح مغرفه صغيرة كركم، مغرفه صغيرة فلفل زينة، ومغرفه صغيرة تابلو كروية، وزدت مغرفه صغيرة هريسه عربي تبنن على الاخر. نخلط كل شيء ومن بعد نمرق بالماء السخون ونخليها تطيب. كان لاحظتوا راني ما ملحتش، باش نملح في اخر مرحلة على خاطر الكروفيت تبدا مالحة، باش من بعد نذوق شوية ونعرف قداش باش نملح. نخلي الصوص تاخذ غلوه باهيه ومن بعد نزيد الجلبانه، نحرك كل شيء ومن بعد نغطي عليها ونخليها تطيب سله سله تطيب الجلبانه. في المرحلة هذه الجلبانه ça y est طابت، وكان تلاحظوا حسيت الصوص عاقده شوي باش نزيدها شوية ماء سخون. il suffit جتكم اي صوص نتاع مرقه عاقده تزيدوها شوية ماء سخون. رميت الكروفيت باش نكمل الملح، باش نخليها تزيد دقيقتين بالضبط، وباش نزيدها رشه فلفل اكحل ورشه صغيرة كمون، ما تكثروش على خاطر راهي كان تكثروا المرقه تمرار. هكا تكون المرقه نتاعنا ça y est حضرت. تو ما بقى كان باش نغرف منها الصحين ونرش عليها رشه المعدنوس من الفوق، ونزيدها القرن الفلفل الاخضر اللي قليناه من الاول، وزينت بالكعبات الكاملين نتاع الكروفيت على جناب. جت مرقه جلبانه تعمل 66 كيف، ننصحكم تجربوها، مصحة وبشفاء اللي باش يجربها. وتوا ما بقى كان باش نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسلامة.